الخوت، سمعوا الفيديو، ها هو. الناس اللي تيديروا في التيك، صحاب اليوتيوب، راه كلشي تيهضر ليه في الطاليان، بالعالم كله. Da 14 persone. 14. 14 واحد. Che si svegliava, lo addormentavano di nuovo, finché il suo corpo non è più riuscito a difendersi. Poi loro sono tornati a casa, avranno mangiato, dormito, parlato con le loro famiglie, come se non avessero appena distrutto una vita di un bambino. E io mi chiedo, come si fa a vivere così? Il ragazzino, appena ripreso coscienza, ha provato a tornare a casa. Ha incontrato dei poliziotti, ha provato a raccontare. E sapete cosa hanno fatto? Gli hanno fatto il biglietto dell'autobus, punto. La polizia si è mossa solo quando عرفتي شنو قال اليوتيوبر ديال الطاليان؟ قال لك مشى عند البوليس، عاود ليهم، ركبوه في الطوبيس ومشى، ما تسوقوش ليه هادشي اللي تيقولوا. I social hanno cominciato a parlare. E allora ditemi, è questa la giustizia? Una giustizia che scatta solo quando i social gridano abbastanza forte? Io non parlo di questo per sensazionalismo. فين كان وزير العدل والوهبي اللي تا تدولي في مواضيع؟ فين هو العدل؟ فين هو العدل هنا؟ العالم كله تيهضر على هاد الدري، العالم كله تيهضر على هاد الدري البشير. Parlo perché c'è una verità che ci riguarda tutti. Perché quello che è successo al ragazzino non è un caso isolato, non è solo Marocco. È la dimostrazione di quanto siamo fragili. Se la voce di un bambino non basta per far scattare un'indagine, 14 persone, un bambino di 13 anni. 14 واحد، هو عنده 13 عام. Ha avuto bisogno di un hashtag per far reagire. Allora chiediamocelo. وزير العدل السي الوهبي، شوهتي بينا، والله الا شوهتي بينا في العالم. في اخبار راه كلشي تيهضر عليه، الطاليان، فرنسا، الهند، كلشي وصلهم، كلشي وصلهم، والله حتى كلشي وصلهم، كلشي وصلهم، بالله العظيم راه عيب، والله الا شوهتي. قال لك الدري عنده 14، عنده 13 عام، شدوه 14 واحد، هلكوه، كملوا من عندكم، اغتصبوه، مشى عند البوليس ما داروا معاه والو. او فينك وزير العدل؟ هنا هاد ال message نوجهو لك انت وزير العدل. شي واحد الا اغتصب دري صغير ما خصش تعطيو عام ولا عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين، مؤبد او sinon الاعدام. ما غيدير المجتمع حتى حاجه، خصو يموت، خاصو يموتوا هاد 14 واحد، خاصهم يموتوا، ولا عطيهم المؤبد، ولا خصهم يتعذبوا. كيفاش راه شوهونا في العالم اصاحبي، شو هو وزير العدل؟ راه تشوهنا في العالم، راه شناهي؟ راه تنهضروا على المغرب، راه عنده 8، المغرب راه ما عرفتش 59 ولا 60,000 جامع، 60,000 مسجد. أنا راه هادشي سمعتو شحال هادي 60,000، الله أعلم دابا، الله أعلم، 60,000 مسجد، وباقيين الدراري تيتغتصبوا في 2025، دراري صغار، راه عيب وعار. راه خص بنادم يمشي عند الطبيب النفساني يا صاحبي، وا وزير العدل، وتحرك ونوض، راه الشعب راه هو اللي تيخلصك. هذيك الدري البشير اللي تغتصب راه هو اللي تيخلصك، حتى هو راه خلصك، باش انت خص تجيب ليه حقه. راه الناس كلهم صابحين تيدويو اصاحبي، راه كلهم الناس تيدويو في التليفونات، العالم كله، في السوشيال ميديا كله، في الوقت تيهضروا ليه في التيك توك، في الفيسبوك، كلشي العالم كامل، وانت ناعس. ها ونوض اصاحبي دير شي حاجه لوزير الداخليه، نوض دير شي حاجه، ووزير الداخليه ووزير العدل، ديروا شي حاجه. راه تغتصب دري في المغرب، راه تغتصب ولدنا دري في المغرب، تغتصب في داخل المغرب. واش دابا نتوما بالله عليكم، واش وزير الداخليه ولا وزير العدل تتنعس؟ الامن ما كاينش اصاحبي. راه بغيتي دير واحد المستقبل، بغيتي دير واحد الموسم، خص تامنو، خص تامنو. راه دري اغتصب، راه عنده 13 عام، راه 13 عام، شنو هي 13 عام؟ راه ماشي هذه ماشي الاولى ولا الثانيه، راه شحال من حالات دازو، وباقي يتكرر، باقي هذا الموضوع تيتكرر باقي. راه عيب، عيب وعار في 2025 تتكرر في هذا الشيء، يتكرر ديما. بقى ديما حنا نبقاو نقولوها الجمعيات ما تقيتش ولادنا. انا بعدا هادو نشوفهم، بعدا هاد 14 واحد نشوفهم والله تنقتلهم، والله يمهم تنعدمهم بالله اللي باغا تطرطر. ديروا شي حاجه، راه هاد القنبلة غتفرقع. ديروا شي حاجه، راه هادشي راه بزاف، راه شوهتوا بينا في العالم كامل. وبغيت ديروا كاس العالم في 2030، بغيت تامنوا هاد الكاس العالم، كيفاش غتامنوها؟ اسمحوا لي، وخلينا نبقاو نهضروا، راه بزاف، راه بزاف بزاف بزاف، راه هادشي راه كثر بزاف. يعني انسان دري 13 عام تغتصب عندك في بلادك، او الامن فين كان؟ انا بعدا نامن واحد البلاصة نامنها من الصباح العشيه، ما هادشي ما غيطراش، ما غيطراش هادشي. الدري شنو دربو مسكين؟ شنو دربو مسكين؟ مشى الدري وكاك مشى ضحية مسكين وتغتصب، قتلوه دابا الدري قتلوه. شنو المجتمع دابا غادي يخرج؟ دابا العالم كله تيهضر عليه. الكاس 2030 غيتلعب، كاس افريقيا راه شوية غيتلعب في شهر 12 ولا شهر 11، وعندنا واحد الدري ولدنا تغتصب، راه عيب، عيب وعار، عيب وعار. من هذا المنبر هذا الام ديالو تنقول لها الله يصبر، مات الوالد ديالها ما مسكينه وقيلا متوفي. السيدة الله يصبرها، والله راه داك راه بحال ولد، راه بحال ولدي، راه بحال ولدنا كامل، ولاد المغرب كاملين. وراه المسؤولية وزير الداخلية ووزير العدل والناس ديال الامن، هادو هما المسؤولين الاولين، ورئيس الجماعه، هادو هما المسؤولين الاولين. يلا السلام عليكم.